شباب هيا جينا على job center بدنا نسلم عقد البيت لل job center، اذا job center يعطينا موافقة ان شاء الله راس الشهر رح نروح على البيت الجديد. ادعوا لنا ابوس روحكم، خليكم معي، خليني اروح وارجع. شباب هيا اخذنا عقد البيت لل job center وبس قال رح نبعث لك، بتعرف هون المانيا يعني مستحيل يعطيك موافقة مباشرة، يعني مستحيل ماشيك فورا. قال روح ونعطيك post، قلت له مستعجل ما ضل شيء راس الشهر. قال والله لازم ندرسها، قلت له بدكم تدرسوها ادرسوها، ادعوا لنا بلكي يعطينا البيت ونخلص من هالشغلة يا زلمة. والله العظيم قلنا صار لي ساعة عم بناقشه وعم قلت له يعني مستعجلين او صاحب البيت مشان ما يعطيه حدا، قال لا خلص روح استنى ال post. هون يعني شو ما بدك تساوي، يعني اذا انت بدك تموت بده يقول لك روح استنى post. هون هيك المانيا، اذا بدك عم تموت عم تموت تروح على اي، اذا بتروح على الدكتور بقول لك روح بعطيك بدون موعد ما بتجي. يعني انا اتوقع اولادي يعني مرضانين، رحت على الدكتور قال روح استنى دورك. يعني شو يعني اذا بموتوا اولاد بعدين نجي على الدكتور؟ هون كله المانيا هيك.